اسامحكم منا ليوم القيامه. ويا من متزاعله؟ يعني ويا شخص ما اقدر احدد منه. ما تقدرين تحددين؟ لا. مو انت لازم تكونين صريحه. اي، بس ما اقدر يعني اقول منو بالضبط. غريب لو قريب لو قرايب؟ قريب. منك وبيك؟ قريب مني يعني بس. بس منك؟ إيه. يعني من العائلة لو لا؟ هو مو من العائله، بس قريب مني. صار ايش قد؟ تقريبا شهرين ونص. شلون يعني عالزعل؟ شو وقت تصالحون؟ ما نتصالح. ابد. خاب السبب انت. لا، مو انا، يعني هم اللي راحوا، واذا رجعوا بعد ما اتقبل. انت وافيت لهم؟ هواي، اكثر ما تتخيل. خير ان شاء الله. شو توجه لهم رسالة؟ ما اسامحكم منا ليوم القيامه، لا هم أبد. ولا اهلهم. هواي ناس يعني. انت متزوجة؟ لا. مخطوبه؟ لا. وانا بدي اعرف من هو. السبب باهله لو بيه؟ لا، باهله. اهله تحكموا بيه؟ تقريبا، بالضبط. وانت وانا ليش ما تحملتي؟ بلكت انا تحملت، بس يعني هو صار انسحاب من الطرف الثاني. هو تخلى عنك. انت ضحيتي له؟ هواي. خير ان شاء الله. ذبحت له ضحية كلش. شنو؟ ذبحت له ضحية كلش. ذبحتي له ضحية. على مود بعد ما يرجع.